preventive resin restoration. preventive resin restoration. السنة دلوقتي مش ساوند، السنة فيها كاريس ليجن. اوكي، ف هي بروسيدير عبارة عن ان احنا هنشيل لو في كاريز بنشيله وبنحط كومبوزيت ريستوريشن او ريزن ريستوريشن، وبنقفل الساوند فيشرز بفيشر سيلنت زي البروسيدير اللي عملناها قبل كده. طيب احنا عندنا 3 تايبس، في التايب الكارز ريليتد للانامل بس، وفي تايب ريليتد للكارز انامل وسلايتلي اندنتين، وتايب 3 الديب اندنتين. احنا هنعمل ديمو عن تايب 3 والداري واللي هتعملوه في الريكوايرمنتس. طيب احنا محتاجين ايه للبروسيدرز دي؟ محتاجين كونترا لو سبيد وراوند بير، ومحتاجين فيشر، ومحتاجين اتش وبوند وكومبوزيت وبوند براش ولايت كيور. اوكي، والفيشر سيلنت. طيب اول حاجه هنعملها ان احنا هنعلم كده زي اكن في كارز في التوث، وهتشيل الكارز ده with راوندر. انا بس بشيل الكارز الريليتد، الكاريز دي اللي عندي مفيش extension for prevention. اوكي، طيب انا دلوقتي عملت شلت الكارز بتاعي، بتشك ان مفيش اي soft كارز ولا اي حاجة. وبعدين عادي خالص كأني بعمل composite restoration هنحط الاتش. اوكي، وهنعمل اتشنج لبقية برضو الساوند فيشرز. زي في البروسيجر اللي فاتت برضو هطلع على كل الساوند فيشرز، وبرضو هسيبه 15 to 20 minutes، وبعدين هعمل rinsing washing with dryness with compressed air. المفروض برضه ان انا هنشف كويس قوي، ولو بنشتغل في ناتشرال المفروض ان احنا هيبان عندنا التشوكي وايت appearance. طيب هنبتدي نحط البوند في الكافيتي اللي احنا عملناها. بوندنج اير خفيف علشان اوزع البوند. لايت كيورينج. بعدين هحط الكومبوزيت. في الكلاس 3 بنحط باكابل بوستيريور كومبوزيت. لو كلاس 2 ممكن احط فلو بالكومبوزيت. لو هو
ريليتد للانامل بس زي اللي هو كلاس 1 يعني هحط فيشر سيلنت على طول. اوكي انا دلوقتي حطيت في الكافيتي اللي انا عملتها وبعدين هجيب الفيشر سيلنت احطه في بقية فيشرز ساوند فيشرز. برضو هوزعه زي ما عملنا في البروسيجرز of bits and fissure sealant. نطلع الانكلايند بلينز اوزعه مفيش يبقى اكسس وبعدين اعمل لايت كيورينج. It's a very simple procedure. I'll check for curing. وبعد كده هتشيك لو في اي هاي سبوت سواء في البروسيجر دي او سواء في الفيشر سيرم. check for any high spot علشان ميبقاش الاوكلوجن مفتوح ويعمل لي occlusion problems. لو في هاي سبوت بشيلها بتأكد ان restoration intact وتمام كده.